السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم ان شاء الله بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم طاجين ديال الحوت. كما كتشوفوا معايا هنا عندي الحوت ديال الدرعي، النتوه ديال الدرعي كي كتشوفوا غسلتها ونقيتها كما كتشوفوا، ها هي هذه. بسم الله على بركة الله. غنبداو بالملحه، هنا نضيفو الملح على حسب الذوق، شوية الملح صافي، ما نكثرش الملح بزاف صافي. هنا عندي معلقه صغيرة من كمون، سكنجبير معلقه صغيرة، ابزار معلقه صغيرة صافي. عندي التحميره، معلقه صغيرة الخرقوم او الكركم البلدي، السودانية اختياري، بغيتو ديروها ديروها، مبغيتوش ما ديروهاش صافي. غادي نضيف نص حامضانيه غنعصرها، الا كان في شي عضيمات نحيدوهم. صافي. هنا غنضيفو الزيت، كاس عندنا نص كاس ديال الزيت، هنا كاس عندي صغير، ونخلطو التوابل الربيع اللي مطحون مع الثومه. صافي باش نشرملو السمك ديالنا. صافي هنا غنبدا نشرمل السمك ديالي كما قلت لكم، النتوه ديال الدرعي كيجي رائع هذا الحوت هذا، زوين بزاف. اليوم انا راه كاينه عند اختي وقلت اجي نصور لكم عندها شي طويجين هنا ديال الحوت، غادي نطيب لكم واحد الطويجين. كتقول لكم j'aime، سلمي على المشاهدين، ديروا j'aime وديروا partage. شتي عندها اليوم قلت لها نصاوب لكم واحد الطويجين. ايوا الله يكبر. قالت لي بغيت طاجين من يديك، قلت لها يلاه بسم الله. ايوا شتي والله يخلي لكم كاع خواتاتكم. مرحبا بكم، مرحبا بكم كاملين، مرحبا بكم عند اختي، راه عارضه عليكم اليوم. هنا غادي نستفو خيزو او الجزر، صافي نستفو البطاطا. صافي نستفنا خيزو كما كتشوفوا، نستفو البطاطا. الطاجين هذا نعاودو كيفاش كيجي معلك ورائع ولذيذ وصحي. غادي نستفو الخضرة، بطاطا والخيزو صافي. نستفو السمك ديالنا. صافي هنا غادي نضيف شوية ديال اللقامه اللي شاطتنا من السمك اللي حنا كنا شرمنا به. صافي غادي نضيف فلفله، كاملة غنضيفها هنا. الطريقة كتجي ساهله مبسطة وزوينه. صافي مطيشه هي نضيفوها هنا في هاد اللقانه، نمدوها باش تطلق لنا داك البنه حتى هي. تعرفوا نستفو هنا باش طلقنا ديك البنه في القامة اللي ضفنا، طلق لنا البنه في الطاجين باش كيعطينا ديك اللذة، كيجي زوين. والطاجين كيجي معلك. واللقامه اللي بقات لينا حنا نكبوها هنا في الطاجين. صافي صافي غنزينو بالزيتون. حامض غير كما كتشوفوا استفنا الحامض. صافي نزيدو شوية ديال الماء شي نص كاس تاع الماء هنايا نخوي هنا في الطاجين. صافي هذا هو الماء اللي غنطيبو به الطاجين ديالنا، لا ما غنزيدو لا ماء لا حتى شي حاجة. دابا الخضرة غطلق لينا الماء. صافي هنا الطاجين بعد ما كملنا كما شفتوا قادينا كي كتشوفوا. صافي هنا غادي نسدو عليه غنديو على النار. صافي وانتم معنا ان شاء الله. هنا بعد ما شعلنا النار على الطاجين ديالنا كما كتشوفوا غير بدا يتحسوا به بدا يغلى، ونقصوا عليه النار باش يبقى يطيب على خاطرو ويجي معلك ويجي رائع وزوين بزاف. هنا حتى يبدا يغلى ليا عاد غادي نقص عليه ان شاء الله النار. هانتوما البنات تحسوا به بدا يغلى هنايا، النار عندنا راه مهيله هنا كيطيب على خاطرو. صافي والطاجين ديالنا ان شاء الله يكون واجد. ايوا البنات ديروا abonner وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد وصل او تحط عند الاخت ديالي في القناة ديالها. يلا كنشكركم بزاف، bye bye، الله يعاونكم.